قد مو بشرفك، بشرفك، بشرفك قد ايه كنا مهضومين هال season؟ بشرفك قول. فؤاد. قد ايه كنا مهضومين هال season؟ قد ايه انا كنت مهضوم وقد ايه انت كنت ثقيل؟ قول، قول للمشاهدين. هو كان قول للمشاهدين كتير هلا، قول له. مهضوم، انا كنت كثير ثقيل. شكرا يا أبو. شكرا ادمو. شو حبيبي؟ معك شي 10000؟ خليني اشوف لك شو معي. لك معي 100000. لا، بدي 10000. لا، ما معي. ليك اذا بكل بيت لبناني في سلاح، يعني انا اكيد ببيتي في سلاح. ايه، انت اختك قنبلة. يا حيوان، ما تحكي هيك عن اختي. ال fellation هو الجنس بواسطة الفم، الجنس الفموي. كيف يعني الجنس الفموي؟ يعني شو مضبوط؟ يا man اجلدها. لقد التقطنا هذا الصحفي الفاسق وسوف نمزقه اربا اربا. وانا هون بقول للبنات الاسرائيليات اذا بدكم معلومات استخباريه ما عندي مشكلة، تعالوا لعندي. فؤاد، انت برغشي. فؤاد، انت نكره، انت حثالة. التصادم، تصادم، تصادم. دم. تصادم. دم. تصادم. دم. تك. دم. تك دم دم تك. تتا دم دم تتا تك دم دم دم. تتا تك تك. ميشيل عون. هاي اعلى مبين احلى من ادمو، بعرف. لانه طوفان هو. مين مفكر حالك؟ مين مفكر حالك تحكي هيك عن الناس؟ انت قدهم هاي الحكيات؟ شو يعني خيفانين تقولوا مين احلى دقن بلبنان؟ يعني احلى دقن بلبنان هي اللي مين قوصني؟ بتحسني انا، بتحسني عندي اضطرابات عقلية؟ no no no. بتحسني انه هيك مريض او شيء؟ مش بتحسني انسان طبيعي؟ لا. انا كنت مفكر انه بدي شيء. بشرفك، بشرفك ما كنت اهضم منك. بشرفك ادمو، بشرفك ما كنت اهضم منك. بشرفك لك كنت عم بمزح بهول الايام، مش كنت عم جرب العب معك، نخلق علاقة.